السلام عليكم بناتي، نهاركم مبارك. نتمنى تكونوا بخير ويلقاكم فيديو ديالي في احسن الاحوال. وصفتنا اليوم عباره على المعمول بالتمر اللي كيجي رائع هشيش حتى في المذاق لذيذ بزاف. على بركه الله، نصلوا على النبي عليه الصلاه والسلام ونشرعوا في العمل او في تقديم الوصفه. كالعاده الوصفه غادي تكون المقادير مع الطريقه في نفس الوقت. كانت عندي طلبيه وبغيت نشاركها معكم. نحتاجو في هذه الوصفه 4 ديال التمر، المعجون ديال التمر اللي عندنا كما كتلاحظوا. اللي كان عندنا، اذا كان عندكم الجاهز نستعملوه، ما كانش نستعملوا العادي ونبخروه ونمعسوه. غادي نضيف له شويه ديال اللوز اللي حمرته وهرمشته غليظ بالقشره ديالو. ضفت شويه ديال الجنجلان. بالنسبه للوز والجنجلان على حسب كل واحد الاضافه اللي بغى يضيفها. عندي معلقه صغيره ديال الزبده لينه، وكذلك باش نسمو التمر ديالنا ضروري من شويه ديال القرفه، لان القرفه كتتواتى مع التمر. وباش غادي نلمو هاد العجينه ضروري ما نحتاجو نص كاس ديال العنبه ديال المزهر، وكان نعجنو الخليط ديالنا او التمر حتى كنحصلوا على واحد العجينه متماسكه وكتكون رطبه. بالنسبه للوز والجنجلان كيعطيو له واحد اللذه، كيعطيو للتمر لذه زوينه، يحبوها الاطفال ديالنا وحتى الكبار. بزاف ما تيحبوش التمر، ولكن بالاضافات هذه كيجي زوين. كنحصلوا على هاد العجينه ونخلوها جانبا. غادي نمروا للعجينه ديالنا. غادي نحتاجوا 4 ديال الزبده، معها كاس ديال العنبه مع مرش نتاع السكر، وكذلك كاس مع مرش نتاع الزيت، مع كاس صغير مع مرش ديال مزهر، كاس الا ربع ديال ديال المزهر، وقرصه ديال الملح بطبيعه الحال باش نحسنوا الذوق ديال الحلوه ديالنا. غادي نخلطوا المكونات كامله مع بعضياتها حتى كنحصلوا على واحد الخليط يعني متجانس كريمي، يعني بحال البوماد كيجي مع المكونات اللي ضفناها. بالنسبه لهاد الحلوه ما كتحتاج لا البيض لا الخميره، وكتجي هشيشه بزاف. من بعد كنضيفوا الطحين شويه بشويه ونلموا العجينه ديالنا. بالنسبه لهاد الحلوه كتجي هشيشه من غير كما قلت لكم لا خماره لا بيض. بالنسبه للعجينه كتكون رطبه، ما تكونش صلبه باش ما تشققناش من نكونوا نشكلوها. كتكون سهله في التشكيل كما تلاحظوا، كتكون رطبه بحال هذا الشكل، يعني نقدروا نشكلوها كما حبينا. في هذه الاثناء كنا خدينا التمر ديالنا اللي عملنا منه كويرات صغار كما كتلاحظوا، وهذا هو الطبع الذي نستعمله. والعجينه غادي ناخذ شويه د العجينه كنبسطوها او نعملوا فيها حفره، وكنوضعوا فيها الخليط ديالنا وكنغلقوا مزيان، ونوليو نكوروها حتى كتبقى ملساء، وناخذوا الطبق ديالنا ونثبتوها فيه. ممكن توضعوها مباشره فوق السطح وتعملوا يعني وتضغطوا عليها، حتى هذه الطريقه كتجي زوينه. كما كتلاحظوا كتجي الرشمه فيها زوينه. بالنسبه للعمليه كنكرروها، وهذه العمليه كتكون سهله.
وإلا كانت عندنا الكويرات ديال التمر شويه كبيره ضروري ما نقصوا منها، والحبات ضروري ما تكون صغار لانها كتزيد في الفرن واخا ما فيهاش الخميره. كما كتلاحظوا هذه هي الطريقه اللي غادي نهجوها حتى نكملوا الخليط ديالنا. غير ان من نكملوا الحلوه ديالنا ما ندخلوهاش مباشره للفرن، ضروري ما نخليوها تبات ليله كامله باش ديك الرشمه ديالها تبقى مثبته فيها. ما يعني الا كانت الا دخلناها للفرن يعني مجرد ما ننتهي وندخلوها الفرن غادي تنتفخ لنا تفقد هذيك الرشمه ديالها. كما قلت خليوها ليله كامله على الاقل، او يعني ربعه تاع السوايع كفايه. دخلنا الفرن يكون معتدل الحراره حتى كتاخذ واحد اللون ذهبي. كما كتلاحظوا كما لاحظتوا الرشمه ديالها بقات هي في هذا الاثناء. غادي نقوموا بتزيينها بالسكر الثقيل. ممكن نفندوها كما انا طلبوا لي الزبائن ديالي انها تفند، ممكن نعملوا لها غير رشه خفيفه ديال السكر. وعلى فكره ان حتى في الحلاوه ديالها ما كتكونش حلوه بزاف لان بالداخل ما درناش فيها كميه كبيره ديال السكر. هذا هو الشكل ديالها النهائي. نتمنى تكون عجبتكم وراقتكم وتشاركوها مع الاهل والاحباب طبعا باش تعم الفائده. وما تنساوناش بالاعجابات والتعاليق ديالكم الزوينين اللي تعودنا دائما نشوفوهم وكتدخل لنا واحد الفرحه على القلوب ديالنا. وهذه هي الحلوه ديالنا كتجي رائعه كما كتلاحظوا، كتجي هشيشه وكتجي المذاق ديالها اروع، كتبقى هشيشه ودغيا كتكسر كما كتلاحظوا. نتمنى تجربوها في ذكرى المولد النبوي في هذه الايام. كتجي رائعه حتى في المناسبات الافراح. وكما قلت لكم ذكرى المولد النبوي هو على الابواب، نتمنى تجربوها فيه كتجي رائعه. وهذه هي الطلبيه ديالي خديتها يعني استفتها في الابواط ديالها. على فكره انا ما كنقولش الاثمنه لان الاثمنه كتختلف من مدينه لمدينه، على داك الشيء ما كنذكرش نهائيا الاثمنه، كل مدينه وعندها الثمن ديالها. الاهم عندي انايا تجربوها وتنجح لكم وتكون ناجحه من اول تجربه، هذا هو الأهم. والآن أستودعكم لله الذي لا تضيع ودائعه، في أمان الله وحفظه. موعدنا وصفة المجيء بإذن الله.